أزول حبابي وحباباتي، سلام الله عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. في هذا الفيديو كما راكم تشوفوا درنا biscuit roulé، المدة تاعو 10 دقائق وما فيش مكونات بزاف وما يستغرقش الوقت. فيه 3 بيضات، 6 مغارف سكر، شوية تاع la vanille، 5 مغارف فرينة وشوية تاع الكاكاو. هذو كامل نحطوهم في ال pétrin مع بعضهم يتما يتخلطوا. وللتزيين نحتاجو crème chantilly، اي باينة باللي تطلع وحدها تما تستخدم مع الحليب والشوكولا. هذا ما كان. ما تنسوش الاشتراك في القناة تعيشوا.